بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا نكمل الشابتر 13، الجزء الأخير من شابتر 13 اللي بدينا فيه في السابق، وبالتحديد بدنا نتكلم عن الإمبulse مومنتوم. وبنبدأ في تعريف الإمبulsive موشن. إيش هي الإمبulsive موشن زي ما احنا موجود عندنا هون؟ طبعا الامبulsive موشن بنتكلم عن القوى اللي بتأثر على الأجسام واللي بتؤدي إلى تغيير حركة الأجسام، تغيير سرعة الأجسام، سواء كانت كمية السرعة أو اتجاه السرعة. تصور إنه في عنا كرة تتحرك بسرعة V1 وإلها كتلة M، فهذه الكرة في عنا الآن مومنتوم. المومنتوم زي ما احنا عارفين هو حاصل ضرب الكتلة مضروبة بالسرعة. هذا المومنتوم للكرة هذا الجسم vector quantity، ما هي scalar quantity. لو تعرض هذا الجسم إلى قوة F وأثرت على الجسم over a period of time T، إذا أدت هذه القوة إلى تغيير حركة الجسم وتغيير اتجاهه بحيث أنه صار الجسم يتحرك بحركة V2، فلاحظ أنه صار تغيير في المومنتوم. الآن في عندنا معادلة تضبط هذا السيستم. هذه المعادلة بتكون إذا القوة M المومنتوم before M مضروبة في V1 plus the impulse of the force on the object is equal المومنتوم after. هذا هو القانون اللي احنا حطيناه هون، M V1 plus the imp short of impulse of a force 1 to 2, that means over a period between the position 1 to position 2 is equal MV2 اللي هي المومنتوم للجسم بعد ما أثرت عليه القوة. ففي هذه الحالة نستخدم هذا القانون. لاحظ أنه هذا القانون يشبه قانون الورك اند انرجي. المومنتوم للجسم MV1، الامب 1 to 2 هي الامبلس اوف ذا فورس اللي هي عبارة عن حاصل ضرب القوة مضروبة في الزمن. إذا كانت القوة بتتغير مع الزمن بنعمل الانتجريشن مشان نعمل حاصل ضرب، لأنه في بعض المرات القوة ما بتكون ثابتة، فبنعمل هي حاصل ضرب القوة ضرب الزمن. هاي بتعطيني الامب الامبلس اوف فورس. ولاحظ انه الوحدات للامبلس للقوة والمومنتوم هي نفس الوحدات. في عنا تعريف الفورس، يعني في عنا الفورس بتكون impulsive وفورس بتكون non-impulsive. وين بتكون impulsive وين بتكون non-impulsive؟ إذا كانت القوة اللي بتأثر على الجسم بحجم يكفي تغيير اتجاه الحركة أو تغيير سرعة الجسم قيمة أو اتجاها، بيكون نسميها impulsive force. ففي هذه الحالة عندنا impulsive force. أما إذا كانت القوة اللي أثرت على الجسم ما بتؤدي إلى تغيير حركته سواء كانت قيمة أو اتجاها، نسميها non-impulsive force. فلو نظرنا إلى هذا الموديل اللي عندنا كرة وبتتحرك بداية بسرعة V1 إلى الشمال horizontally، هذه الكرة إلها مومنتوم M مضروبة في V1. إذا أثرنا على هذه الكرة بقوة F خلال فترة دلتا T، يعني 3 ثواني 4 ثواني، وأدت هذه إلى تغيير اتجاه الحركة، صار عندنا as a result صار عندنا M مضروبة في V2، صارت الF هنا impulsive force. بينما انظر إلى الوزن زي ما بنعرف هو عبارة عن قوة، والقوة هذه بتأثر في خلال فترة نفس الفترة اللي أثرت فيها الF، لكن هنا ال W مضروبة في دلتا T قيمتها صغيرة كثير مقارنة مع الF مضروبة في دلتا T، لذلك صار ال W هون non-impulsive force. هذا بس للتعريف. خلينا الآن نأخذ مثال، وهذا انتهت يعني العملية نظريا، انتهينا من القسم النظري. خلينا نأخذ مثال رقمي على هذا الكلام.
لو نطلع على الصورة هذه الصورة يعني ترينا عبارة في هنا عندنا كرة. هذه الكرة تسير باتجاه أفقي إلى الشمال بسرعة 80 فوت بالسكند. تعرضت إلى قوة من هذا المضرب B، ضربنا الكرة، فالكرة تحول اتجاه الحركة تبعها لهذا الشكل، يعني بدل ما كانت ماشية باتجاه أفقي صارت الآن تتجه باتجاه 40 مع الهوريزونتال، وتقريبا معاكس لاتجاه الحركة الأولى. لاحظ والسرعة كمان، قيمة السرعة تغيرت، يعني مش بس الاتجاه. فصار عندنا الآن impulse and momentum، يعني بنقدر نطبق قانون الامبلس والمومنتم من هذا. خلينا نشوف التفاصيل بقول لي a 4 ounces baseball is pitched with a velocity of 80 foot per second. كلمة pitched يعني ضربناها أو حركناها، أو يعني ضربنا الكرة بهذه السرعة 80 متر بالثانية. After the ball is hit by a bat، البات اللي هو المضرب، it has a velocity of 120 foot per second in the direction shown، اللي هي تعمل 40 درجة مع الأفقي. If the bat and the ball are in contact for 0.015 seconds، هذه الدلتا T، the period of time during which the force is acting. Determine the average impulsive force exerted on the ball during the impulse. يعني بدنا قديش قيمة الF. الآن لاحظ هو الآن هون بقول لي average. ليش average؟ لأنه عندما لامست الكرة، لامست المضرب طبعا solid والكرة soft، فعمليا لو بدنا نشوف التغير اللي حصل للقوة القوة خلال period T، بنشوف هذا البروفايل، يعني القوة كانت صفر، ومع الزمن تصل إلى أعلى مستوى، وبعدين لما في عندنا separation، يعني لما الكرة تفارق الملمس أو تفارق المضرب ترجع إلى نقطة الصفر. ففي هذه الحالة في تغير في قيمة الF over period of time. هو الآن ما بدي يعني أعمل integration، فقال لي بدي الافريج. يعني لو أخذنا إنه القوة هذه عبارة عن قيمة ثابتة تساوي افريج للقوة، بيكون هذا هو المطلوب. لكن لاحظ كمان إنه إحنا ما نعرف اتجاه القوة. الكرة فارقت المضرب أو تركت المضرب بسرعة باتجاه 40 مع الأفقي، فبنعرفش اتجاه الF. فلذلك هنا في هذه اللحظة بدنا نفترض إنه الF هي لها مركبتين f of x and f of y، وبعدين بنشوف قديش قيمة كل واحد فيهم. خلينا نشوف التفاصيل. هذا الm مضروب في v1، هذه الحالة قبل التصادم. الآن لما صار تصادم لاحظ في عنا fx مضروب في دلتا t باتجاه الأفقي، لأنه احنا كنا الF اللي قوة المضرب بتكون لها مركبتين f of x و f of y، لأنه ما بنعرف وين اتجاهها، فافتراض إنه نحط f of x و f of y times delta t. هذا الامبلس باتجاه الاكس axis، هذا الامبلس باتجاه الواي axis is equals to m مضروب في v2 اللي هي الحالة بعد التصادم. لاحظ هنا كمان وضعنا الاكس والواي اكسس باتجاهات الموجبة، فصار كل اتجاه على اليمين القوة والمومنتم اللي على اليمين بيكون موجب، ونفس الشيء بينطبق على الواي اكسس. الآن هذا هو القانون. لاحظ أنت نتكلم إحنا عن vector quantities، فلذلك يجب الانتباه إنه إحنا بنأخذ الاتجاهات لها أهمية. هذا القانون اللي أخذناه من الجزء السابق اللي هو بشكل عام، لاحظ الارو هنا بيوحي إنه عندنا vector quantities، حتى هون لازم نحط arrows، الامب لازم نحط arrows. فصارت عمليا عندنا الآن هذه المعادلة، ممكن نأخذ من هذه المعادلة
الجزء اللي بالاتجاه الاكس اكسس ونطبق عليه القانون نفس الشيء، ونفس الشيء باتجاه الواي اكسس. خلينا نشوف الاكس كومبوننت. لاحظ انت المومنتم اللي احنا بنقول ام مضروبه في v1 باتجاه الاكس اكسس، فعند ماينس ام مضروبه في v1 لانه اتجاه الفيلوسيتي باتجاه الاكس اكسس معاكس للاكس اللي احنا اعتبرناه، صارت ماينس ام v1 بلس اف اكس تايمز دلتا تي اللي هو الامبلس باتجاه الاكس اكسس. احنا كنا هذا اللي احنا افترضناه الاف اوف اكس على اليمين is equal mv2 cosine 40 لانه احنا حللنا القوه هذه الفيلوسيتي هذه باتجاه الاكس اكسس وباتجاه الواي اكسس. باتجاه الاكس اكسس زي ما احنا شايفين في عندنا mv2 مضروب في كوساين، وباتجاه الواي اكسس طبعا تكون ساين. فهذه المعادله هي الجزء اللي باتجاه الاكس اكسس. الان لاحظ انه عندنا الدلتا اكس دلتا تي معروفه معنا، الاف اوف اكس هي المجهول، الام معروفه والفي 1 معروفه، وهكذا بضل عندنا بس اف اوف اكس في هذه الحاله. فالان الكتله الام للكره احنا اعطونا اياها 4 ounces، والاونسز هي 1 على جزء من 16 من الباوند، يعني لازم الوزن هذا ال 4 ounces هو وزن. والأونسة عادة نحن نتكلم عن الأونسز في قياس أوزان الذهب. يعني تسمع ناس بقول أنا اشتريت 1 أونسة، عندي أونسة من الذهب أو هكذا. فالأونس هو وزن، فكل 16 أونس بيعملوا 1 باوند، فبدنا ننتبه. لذلك احنا قسمنا على 16 مشان نحول الاونسز لباوند، بعدين قسمنا على 32.2 مشان نحولها لكتله، لانه الباوند كنا عباره عن وزن. فهذا بحول لي الاونسز لباوند، وبعدين مقسم على 32.2 مشان يحول ليها لكتله. فهذه هي الام مضروبه في الفي 1 اللي هي 80، اف اوف اكس أو اف اكس مضروبة في الزمن دلتا تي اللي أعطانا إياها السؤال is equal نفس الشيء هون الام 4 over 16 على 32.2 مضروبة في 120 cosine 40. فمن هذه المعادلة صار عندي f of x is equal 89 pound. طيب باتجاه الواي components نفس الشيء. هسه المومنتم before الام times vy، الفي واي زيرو لانه احنا عندنا السرعه افقيه، فصارت m times vy is equal 0 plus fy مضروبه في دلتا تي، هذا الامبلس للقوه is equal mv2 times sin 40 اللي هو الان نحط المعادله. الان المعادله هذه فيها مجهول واحد، صار عندنا ال fy is equal 39.9 pounds. فصار عندي ال f of x وعندي ال f of y معروفات، نقدر نحطهم بهذا الشكل، يعني نكتبهم كvector quantities in terms of i and j، حتى مش بحاجة إن نكتب المحصلة إلا إذا طلب منا نجد المحصلة الكلية. في عنا هذا الموديل بيعطينا نموذج لسيارتين أو مركبتين تعرضوا إلى تصادم. هذه السيارة A بتتحرك بدرجة 30 باتجاه 30 مع الأفقي بهذا الشكل. السيارة B عمودية تتحرك بشكل عمودي، هذا قبل التصادم. لما تصادموا طبعا هذه ال V هي حركة الجسمين، لما تصادموا مع بعض التصقوا مع بعض وتحركوا بهذا الشكل. Looking only at the impact, which of the following statements is true؟ أي واحدة منهم صح. A. The total mechanical energy is the same before and after impact. What do you think؟ إنه مجموع الطاقة الميكانيكية قبل وبعد متساوية. هل هذا صح؟ طبعا الجواب إذا قلت false بيكون صح كلامك، لأنه جزء من الطاقة استخدم في عملية الإمباكت. يعني الصوت طاقة، التغير في شكل مثلا الباب إذا تغير شكله، إذا البضي تغير شكله،
في عندنا حديد تغير شكله، في هذا كله طاقة، يحتاج إلى طاقة، وهذه الطاقة استنزفت أو أخذ جزء منها من الحركة، من الطاقة الحركية. فالطاقة الحركية قبل بتكون أكبر من الطاقة الحركية بعد. طيب الجزء الثاني، if a car A weighs twice as much as car B، عندنا A يعني وزنها مثلا 3 tons وB وزنها 1.5 tons. الآن if car A weighs twice as much as car B, the force A exerts on B is bigger than the force B exerts on A. بمعنى هل إذا كانت كتلة A ضعف كتلة B، هل قوة دفع A ل B بتكون أكبر من قوة دفع B ل A؟ What do you think? You choose the answer, and then the answer is, of course, is false. Why is that? لأنه إحنا حسب قانون نيوتن الأول لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار ومعاكس له في الاتجاه. بغض النظر أنت لو ضغطت على حائط، والحائط بيكون أكبر حجما أو أكبر جسما كتلة من جسم الإنسان، الحائط ما بيدفعك بنسبة تتناسب مع وزنه أو مع كتلته، إنما يدفعك بنفس القوة اللي أنت بتدفع فيها الحائط. طيب آخر شيء، the total linear momentum is the same immediately before and after impact. طبعا احنا المومنتم احنا قلنا عنه كتلة ضرب السرعة. فالمطلوب هنا انه هل المومنتم، مجموع المومنتم طبعا باتجاه الاكس وباتجاه الواي، مجموع المومنتم before is equal مجموع المومنتم after. The answer is true. هذا هو قانون حفظ المومنتم اللي رايحين نشتغل عليه فيما بعد إن شاء الله. طيب الآن في عنا حاجة نعرف قبل ما ندخل على المومنتم، الكوفيشنت اوف ريستيتيوشن اللي هو معامل الارتداد. طبعا هذا مبدأ معامل الارتداد مش جديد علينا، أخذناه بالتوجيهي وأخذناه في يمكن في 6-1. coefficient of restitution هو يستخدموه مشان تحديد درجة الارتداد للأجسام اللي بتصطدم مع بعضها. الآن خلينا نجي على الإمباكت. طبعا الإمباكت هو التصادم، تعريفه هو collision between two bodies which occur during a small time interval and during which the bodies exert large forces on each other. بمعنى أن جسمين بتصادموا خلال فترة قصيرة جدا، خلال هذه الفترة كل واحد فيهم بيضغط أو بيأثر على الثاني بقوة كبيرة. هذا هو التصادم. طيب إحنا مشان في بعض المعطيات لازم نعرفها في التصادم على أساس أن نستطيع نفهم المعادلات التابعة لهذا الموضوع. في عنا حاجة أن نعرف شو اللاين اوف امباكت. طبعا اللاين اوف امباكت هو common normal to the surfaces in contact during impacts. بمعنى لو كان عندنا جسمين بتصادموا زي جسم A وجسم B بتصادموا، أول شيء لازم نعمله إنه نحدد وين نقطة التلامس، نقطة التصادم. هذه نقطة التصادم منها نرسم خط التلامس، هذا التانجنت يعني. بعدها نرسم الخط اللي بنسميه line of impact عمودي على هذا. يعني في بداية كل تصادم أول شيء إحنا بنعمله إنه نرسم خط التلامس هذا، بعدها اللاين اوف امباكت بيكون عمودي عليه. هاي اللاين اوف امباكت. السنترال امباكت، the impact for which the mass centers of the two bodies lie on the line of impact. إذا كان عندنا central impact بيكون مراكز الأجسام اللي تصادمت على طول الخط اللي اللاين اوف امباكت هذا. إذا كان الجسم هذا مثلا مركزه هون بنسميه eccentric أو غير مركزي. طيب الدايركت امباكت، شو هو الدايركت امباكت؟ The direct impact is the impact for which the velocities of the two bodies are directed along the line of impact. بمعنى بيكون عندنا direct impact إذا كانت الفيلوسيتي ل A والفيلوسيتي ل B على طول خط الامباكت، مش شرط يكونوا متعاكسين، يعني يمكن يكون VA لأعلى و VB بنفس الشيء بس متوازيين
ففي هذه الحالة بصير عندنا direct impact. طيب شو الأوبليك impact؟ الأوبليك impact for which one or both of the bodies move along a line other than the line of impact. لهذا oblique impact. لاحظ كيف اقتراب الأجسام من بعضها، هذا هو اللاين اوف امباكت. لكن اقتراب الأجسام VA مثلا اقتربت من VB تعمل زاوية مع اللاين اوف امباكت، حتى لو كانت B بتتحرك على طول اللاين اوف امباكت، لكن A بتتحرك بزاوية بنسميه oblique impact. طيب لما يكون في عندي امباكت شو المطلوب وشو المعلوم؟ عادة لما يكون في عندي امباكت بيكون المعلوم حركة المقدار واتجاهات السرعة لكل جسم. عادة بيكون هذا معلوم من طبيعة الحركة، يعني VA مثلا و VB بتكون معروفة. بصير طبعا عندنا امباكت، ما بصير عندنا امباكت إلا إذا كانت VA أكبر من VB. طبعا في احتمالية إنه الاثنين يكونوا متجهين opposite to each other، برضه بصير عندنا امباكت. الآن لما يصطدم هذول الجسمين بيصطدموا بيكونوا in contact with each other خلال فترة قصيرة بنسميها period of deformation. وبعدها بينفصلوا عن بعض بيكون كل واحد فيهم له سرعة بتختلف عن الثاني. هذه السرعات اللي احنا بدنا نسميها VA داش و VB داش. ال VA وال VB خلينا نقول هذه السرعات قبل التصادم. ال VA داش وال VB داش هي السرعات بعد التصادم، وعادة هذا بيكون مجهول. VA وال VA داش وال VB داش بيكون مجهولة. إذا بنستخدم قانون حفظ المومنتم conservation of linear momentum، بيكون لي مجموع المومنتم before is equal مجموع المومنتم after. يعني لو ضربنا لو أخذنا المومنتم ل A اللي هي M times VA باتجاه الإكس أكسس لأنه هذا direct impact plus MB مضروبة في VB is equal MB VB dash. هنا لازم يكون A instead of B. There's a mistake here. That should be MA VA dash plus MB times VB dash. فبصير مجموع المومنتم before is equal مجموع المومنتم after. لاحظ هنا عندنا مجهولين، ال VA dash وال VB dash. كنا هنا لازم يكون هذه VA dash وهذه MA. ال VA dash وال VB dash هذول مجهولين، ففي هذه الحالة لازم بدنا معادلتين عشان نجد نحددهم. فكيف بدنا نجد هذه المعادلتين؟ second relationship is required, second equation is required. وهذه الإيكويشن اللي راح نجدها عن طريق ال coefficient of restitution بدون طبعا ما ندخل في عملية ال derivation والاشتقاق. احنا بنحط ال coefficient of restitution. القانون هذا ready without derivation. بس انتبه للأوردر. ال VB dash وال VA dash هذه بهذا الترتيب، سرعة B بعد التصادم minus سرعة A بعد التصادم is equal E سرعة A minus سرعة B. ففي هذه الحالة ال E صار عندنا معادلة ثانية فيها VA dash و VB dash مع المعادلة الأخيرة، فنستطيع نعمل الحل المعادل بنجد قديش VA dash و VB dash. في هناك حالات الحقيقة مرتبطة مع قيمة ال E. إذا كانت ال E طبعا ال E هذه المعاملة الارتداد قيمتها بتكون من 0 ل1، يعني مش ممكن يكون معاملة الارتداد سالب، مش ممكن يكون معاملة الارتداد أكبر من 1 يعني 1.1 أو 1.9. ففي هذه الحالة لو نأخذ الحالات الثلاث لمعاملة الارتداد قيمتهم، الحالة الأولى إذا كانت معاملة الارتداد قيمته 0، فإذا كان هنا E is equal 0 معناته الجزء اليمين هذا كله بيكون 0، فبصير VB dash is equal VA dash. وفي هذه الحالة الجسمين بيتحركوا بسرعة واحدة، يعني بيكون عندنا perfectly plastic deformation. plastic يعني صار عندنا التصاق تام بين الجسمين بعد التصادم. فلاحظ هنا المومنتم before وهنا المومنتم after، فجمعنا ال A وال B
وضربناهم في في داش اللي هي common لاثنينهم. طيب الحالة الثانية اللي هي لما تكون ال E is equal 1. لما يكون ال E is equal 1 في هذه الحالة بصير عندك ال VB dash minus VA dash is equal VA minus VB، وفي هذه الحالة بنسميها perfectly elastic، وبتكون ال total energy and total momentum conserved، فما بيكون في هناك loss of energy. الحالة الثالثة معظم التصادمات بتكون according to the case when لما يكون ال E is equal 0.8, 0.3, 0.4 and so on، يعني بين الزيرو وبين الواحد. الأوبليك سنترال امباكت الحالة اللي كنا عنها لما يكون الجسمين بيقتربوا من بعض بزاوية مع محور التصادم. ففي هذه الحالة بحاجة إنه احنا نحدد وين محور التصادم والتانجنت. لاحظ احنا هون حطينا N، هذا النورمال، وهذا التانجنت التي تانجنت. فالتي أول شيء بنرسم التي اللي هي بتكون على طول خط التماس، بعدها النورمال بيكون متعامد مع بيعمل زاوية قائمة. لاحظ هون عندنا صار حاجة إن نتعرف على قديش قيمة A وقديش اتجاهها بعد التصادم، والفي بي داش نفس الشيء، لازم نعرف قيمة الفي بي داش واتجاه الفي بي داش. بمعنى صار عندنا في حالة الأوبليك سنترال إمباكت في عندنا 4 مجاهيل، قيمة كل سرعة لكل كرة أو كل جسم واتجاه هذه السرعة لكل جسم، فصار عندنا 4 مجاهيل. ففي هنا لازم يعني نحتاج إلى 4 معادلات حتى نحل. إذا كانت الكرات ملساء وما في عندنا احتكاك، فبنفترض إنه التانجنشال كومبوننت للفيلوسيتي ل A is equal قبل التصادم is equal التانجنشال كومبوننت بعد التصادم. نفس الشيء ل B، ال B tangential component ل B قبل التصادم is equal tangential component ل B بعد التصادم. الآن المعادلة الثانية بتيجي عن طريق تطبيق قانون حفظ المومنتم اللي هو بس باتجاه النورمال، يعني بصير عندنا ال MA مضروبة في BAN. لاحظ هنا السفكس N. نفس الشيء ل B، MB times VBN is equal MA times VA dash N، وال VMB plus MB VB dash N. فهذه المعادلة مهم إن نحافظ عليها إنها تكون بس باتجاه النورمال. طيب المعادلة طبعا ده صار عندنا معادلتين، هاي 3 معادلات، والمعادلة الرابعة احنا لأنه عندنا 4 مجاهيل، المعادلة الرابعة بتكون عن طريق الكوفيشنت اوف ريستيتيوشن اللي سبق وذكرناه في حالة الدايركت سنترال امباكت. ففي هذه الحالة لاحظ نفس القانون لكن نستخدم النورمال كومبوننتس للفيلوسيتيز بعد التصادم والنورمال كومبوننت للفيلوسيتي قبل التصادم وبينهم E، يعني relationship through E. فصار عندنا 4 معادلات. ففي هذه الحالة نستطيع نحدد قديش سرعة كل واحد فيهم وقديش اتجاهها في كل حالة. طيب خلينا ناخذ السؤال هسا مثال على هذا السؤال مش رقمي لكن بيحدد لي يعني بيشرح لي كيفية استخدام التصادم الغير يعني خلينا نقول direct central impact. هذا oblique impact. لاحظ في عندنا كرة هذه وضربناها على حائط vertical، الكرة تصادمت مع الحائط وصار عندنا ارتداد بهذا الشكل. الكرة انطلقت بسرعة قبل التصادم تعمل 30 مع الأفقي وقيمتها V. طبعا هذه V يمكن تكون معروفة 10 20 whatever. اللي انطلقت لما بعد التصادم هذا هو اتجاهها، فالمطلوب مني اني اجد قديش قيمة واتجاه هذه السرعة. يعني بدي ال VT dash tangential وبدي النورمال. طب وين التانجنشال؟ احنا عندنا هذا السطح هو سطح افقي وهنا نقطة التماس، ففي صار عندي التي على طول خط التماس، هاي التي والنورمال بيكون عمودي، هاي الان التي والان. طيب ومعطيني coefficient of restitution 0.9
وبقول لي determine the magnitude and the direction of the velocity of the ball as it rebounds from the wall. يعني بعد ما إنها ترتد عن الحائط. فهلا شو بدنا نعمل؟ بدنا نحدد أوليش نحدد أوليش التي والان وين الموجب. بإمكانك تحط التي والان هون على هذه النقطة، بس مش مشكلة لو حطيته بعيد عن الشكل إذا كان في هناك كثير من الخطوط. فإحنا حددنا الآن التي عمودي أفقي عمودي بهذا الشكل بيكون موجب، والأفقي ان موجب على اليمين. فهذا هو الاتجاهات الموجبة للتي والان. الآن إذا بنأخذ هذه السرعة وبنحللها بحيث إنه نحصل على التانجنشال والنورمال، الفي اللي هي بهذا الاتجاه is equal V مضروب في كوساين 30 وهي موجبة. طبعا الكوساين 30 is equal 0.866 مضروبة في V، والفي تي is equal V مضروبة في الساين 30 طبعا برضه موجبة لأنه الكومبوننت هذه موجبة 0.5 times V. هذا التحليل أعطاني الكومبوننتس ل V قبل التصادم. طبعا اللي بعد التصادم أنا ما بعرفه، لكن من الافتراض السابق احنا كنا إذا كان السطح ملس أو عندنا سطوح ملساء بصير عندنا ال VT dash is equal VT. فهذا يعني استخلاص بدون حساب conclusion we can use it straight away إنه VT dash is equal VT which is equal 0.5 بالاتجاه هو بالقيمة يعني. طيب هسه باقي علينا نجد قديش ال VN dash. ال VN dash بدنا نستخدم قانون، طبعا ما نقدرش نستخدم الكتل أو conservation of momentum لأنه هذا الحائط كم كتلته infinity، فما بنقدر نستخدم conservation of momentum، لكن بنقدر نستخدم القانون اللي بيربط السرعات باتجاه النورمال عن طريق coefficient of restitution اللي قبل كنا. الآن زيرو هذه ال VB dash اللي هي سرعة الوول قبل التصادم وبعد التصادم. الوول هذا سرعته زيرو ما راح يتحرك، مش بيقولوا يا جمل لا يهزك ريح. هذا الوول بعد وقبل التصادم سرعته صفر. فالVB dash اللي هي للوول is equal 0 minus VN dash للبول is equal E مضروبة في ال VN اللي هي normal components of the ball before impact minus ال VBN اللي هي للوول is equal 0. لاحظ من هذه المعادلة قدرت أجد ال VN dash طبعا كله in terms of V، يعني إذا كانت قيمة V معروفة فأنا بستطيع أعوض بحالها مشان يعطيني قيمة رقمية. هو ما أعطانيش قيمة رقمية لV بس ما بهم يعني هذا. الآن نقدر نقول إنه حددنا قديش قيمة ال V dash ال VN dash وال VT dash للبول بعد التصادم. لو حطينا لندا N زي الآي، يعني اللندا N اللي هي اتجاه الحركة باتجاه النورمال، واللندا تي باتجاه التانجنشال، بإمكانك تحط اي جي في هذه الحالة. فحطينا الفي داش للبول قبل هذا بعد التصادم in terms of this. بإمكاننا نجد طبعا المحصلة ونجد الزاوية، ما في مشكلة لو خليناها بهذه الطريقة. طيب خلينا نأخذ مثال ثاني، وهذا مثال رقمي كله رقمي، وهذا برضه مثال على الأوبليك إمباكت. لاحظ في عندنا كرتين A و B، كتلة A و B متساويات، بس هذا انتبه هذا مش شرط يكون متساويات، يعني A ممكن يكون كتلتها أكبر من B والعكس صحيح. الآن السرعة قبل التصادم معطي معي ل A قيمة واتجاها تعمل 30 درجة مع هذا الخط، خط التصادم. والفي بي برضو قبل التصادم معطي معي بحيث انه قيمتها واتجاهها معطي معي. The magnitude and direction of the velocities of two identical frictionless balls before they strike each other are as shown. الآن assume E is equal 0.9
determine the magnitude and direction of the velocity of each ball after the impact. يعني بدنا نشوف قديش ال VA داش وال VB داش. طبعا كنا هنا في عنا كل قيمة إلها اتجاه وإلها يعني velocities value and direction. ففي عنا 4 unknowns لكل واحد فيهم، بدنا نستخدم القوانين السابقة. ففي هذه الحالة نبدأ في A مثلا. ال A بنحللها. لاحظ احنا حطينا T وال N على الشكل، أخذنا T موجب. دائما الحرف باتجاه الحرف بيكون اتجاه الموجب، يعني التانجنشال quantities بهذا الاتجاه الأعلى بتكون موجب، النورمال quantities بهذا الاتجاه بتكون موجب. T tangential ال N normal. طيب معنى ذلك لما حلل A في لها component بهذا الاتجاه الموجب ال N، ال VAN is equal VA cosine 30، وهذه موجبة. ال VAT اللي هي باتجاه التانجنت موجب برضو is equal VA sine of 30 is equal to 15 foot per second. ال VB نفس الشيء، بدنا الاتجاه النورمال اللي هي VBN is equal minus VB cosine 60. ليش minus؟ لأنه باتجاه معاكس للنورمال. النورمال موجب لليمين، ال VB normal باتجاه الشمال صارت minus 20 foot per second. ال VBT is equal VB times sine of 60 وهي موجبة. طيب الآن بدنا نطبق القانون اللي احنا عرفناه عن طريق الافتراض انه الكرات ملساء. ال VAT داش كنا تساوي VAT، وهذه مباشرة concluded from الافتراض هذا. فصار عندنا أول قيمة ل A ال VA معروفة اللي هي باتجاه التانجنت، نفس الشيء ل B باتجاه التانجنت، لأنه هذه القيم اللي احنا وجدناها في السابق هي بس ننقلها بعد التصادم. اللي بعد التصادم يساوي اللي قبل التصادم بس باتجاه التانجنت. طيب باتجاه النورمال بنقدر نستخدم القانون حفظ المومنتم اللي هي MA times VAN plus MB VBN is equal MA VAN dash و MB VBN dash، وبنعوض القيم وبنجد. لاحظ الام متشابهة، الام متساوية لكلهم، فالام حقيقة بتكنسل. فصار عندي أول معادلة هذه فيها مجهولين، ال VAN dash وال VBN dash مجهولين. بدنا معادلة أخرى مشان نحل هذه المعادلة. نستخدم القانون عن طريق ال coefficient of restitution اللي ذكرناه في السابق، اللي هو VAN dash minus VBN dash is equal E مضروبة في VAN minus VBN، والقيمة ال E معروفة معنا. ال VAN زي ما حسبناها في السابق. لاحظ هذا الماينس هذا من القانون، وهذا الماينس هي قيمة ال VBN dash. انتبه للإشارات هون، ما يعني كثير في أخطاء بتصير لأنه ال VBN dash سالب، خلص السالب هذا بروح. لا، بدك تنتبه، بدك تحط القانون زي ما هو وتعوض في قيمة كل واحد فيهم، حطها بين أقواس معلش على أساس ما نخطأ في عن طريق الإشارات. طيب ففي هذه الحالة صار عندي معادلة ثانية. المعادلة هذه طبعا هذه المعادلة الثانية برضو فيها مجهولين. بنحل المعادلتين فبيطلع عندي ال VAN dash is equal minus 17.7 foot per second وال VBN dash is equal 23.7. الآن نقدر نحط النتائج هذه بطريقة يعني vector quantity. VA dash is equal minus 17.7، هذه القيمة اللي وجدناها في السابق، minus 17.7 lambda n plus 15 lambda t اللي هي القيمة برضو اللي أخذناها في السلايد قبل هذه. ال VA dash نفس الشيء 23.2 سوري. ال VA dash هذه بنقدر نجدها كمحصلة، نقدر نستخدم نظرية بايثاغورس. طبعا هنا في عنا ال VA dash، هذه ال VA T dash وهذه ال VAN dash، نقدر نستخدم قانون بايثاغورس. فصارت قيمتها is equal 23.2، والزاوية هذه اللي عملناها is equal 40.3.
ال VB داش نفس الشيء، بنحطها قيمتها 23.7 القيمة اللي وجدناها في السابق باتجاه الدلتا ان موجب أو لندا ان موجب، بلس 34.6 باتجاه لندا تي موجب كذلك، وبنقدر نجد المحصلة كما في حالة ال A. بإمكانك طبعا تحط القيم لل A وال B بعد التصادم بهذا الشكل، يعني يكفي أنك تضعه بهذا الشكل أو بهذا الشكل بدون ما تجد المحصلة إلا إذا السؤال طلب. طبعا إحنا في هذا الشابتر عرضنا different approaches بالكينetics. الابروتش الأول أخذنا عن طريق قانون نيوتن اللي هو summation of forces equal mass times acceleration، واللي تطلب منا رسم kinetic diagram والfree body diagram. استخدمنا velocities and displacement مشان نفعل أو نجد اللي هي قانون working energy. وبعدين الآن استخدمنا impulse and momentum. في هذه الحالة غطينا كل ما هنالك في هذا الشابتر. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.